السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله جديد اللي غادي نهضر فيه بالضبط على ترونسفير دو شارج فينونسيير. اش من الحالات فاش كيكون لي شارج فينونسيير؟ أنا الحالة إما خديتي واحد لومبخان ولا يعني بور لاكيزيسيون باش تشري، خديتي واحد الكريدي باش تشري واحد الموبيليزاسيون. هاد الحالة هادي كتخلص عندك مصاريف، وهاد لاكيزيسيون من طبيعة الحال كاين سكون ابيل بري فينونسمون، يعني باش تفينونسي، يعني كاين يعني واحد لومبخان بور فينونسي هاديك الموبيليزاسيون، يعني كاين واحد المدة قبال عاد لا دات داكيزيسيون، التاريخ فاش درتي دوموند دو بري فينونسمون ديال هذاك الكريدي حتى لا دات داكيزيسيون. دونك هذيك المده كلشي ديال لي زانتيغي ديالها اللي خلصتي لا بنك كتزيدهم. غادي نشوفوا الحاله الثانيه. الحاله الثانيه هو ان الا عندك بيرت دو شونج، سوبوزون شريتي على برا يعني اون ايموبيليزاسيون وخلصت والموبيليزاسيون اللي شريتيه بلو كور اترونجير، يعني هنا ممكن كيكون عندك بيرت دو شونج، يعني كتخلص خلصتي بزاف، دونك هادي خرجوا يعني الفلوس، دونك سو سون دي بيرت. في هاد الحاله هادو نتا سور ديسيزيون ديال الشركه للمقاوله كتاكتيفي هاد لي شارج فينونسيير وكتزيدهم في لوكو داكيزيسيون. يعني هاد الحالات اللي كاينين وكاينين دوطر كا. ولا عندكم في البلان كونطابل transfert de charges financières, des charges d'intérêt ou bien de perte de change ou bien autres charges financières. أنا هنا في هذا الفيديو غنبين لو كا ديال لي شارج دانتيغي. الوغ هنا واحد لابليكاسيون، اون انتربريز نهار 5 في شهر 10 شرا واحد الماتيريال اندستريال، آلة صناعية، عند واحد الممول مغربي، فاكتور عطاه الفاكتور نيميرو 600 بالمبلغ اللي هو 500 ألف درهم. ومن طبيعة الحال المقاولة خلصات المصاريف ديال الترونسبورت 3000 درهم، فخي دو مونتاج دو انستالاسيون باش يمونتي ويانستالي يعني الماتيريال 5800 درهم، مصاريف دو ميزون ليسي 600 درهم، فخي دو فورماسيون دو بيرسونيل 4000 درهم. و باش نبينو لي شارج فينونسيير دانتيغي هما l'entreprise هنا a contracté un emprunt pour le préfinancement. شفنا هنا عندنا le préfinancement de cette matériel dans le montant des charges financières exposées، يعني اللي خاضعة يعني لهذا الشراء ديال هذا الماتيريال وفيها المبلغ 1200 درهم. كيف ما كتشوفوا هنا بين قوسين activable par l'entreprise. supposons في اكزامان تعطاكم هاد لي شارج فينونسيير مي nous avons exposé يعني ممكن هنا كيقول لك راه يعني nous avons un emprunt خديناه لود هاد الماتيريال هذا et on va l'ajouter يعني غادي ناكتيفيهم. وإلا عندك اون ديسيزيون باينه قال لك activable par l'entreprise هنا كنزيدوه، يعني فيت اتونسيون في لي زيكزامان. Le matériel ديالنا est amorti sur 10 ans. Le matériel bien sûr est outillage. Alors هنا قبل ما نبين لي ترونسفير دو شارج bien sûr عندي هنا لي زانتيغي، مادام هو قرر يزيدهم خص هاد لي شارج هادو يدخلوا في لوكو داكيزيسيون، يدخلوا في التكلفه ديال الشراء ديال هاد الماتيريال هذا. دونك هنا غادي نجيو نحسبوا اكوا ايتيغال لوكو داكيزيسيون. بطبيعه الحال ايتيغال لوكو لو بري داكيزيسيون يعني باش شرينا زائد المصاريف ديال الترونسبور زائد المصاريف ديال المونتاج دانستالاسيون. لي فري دو ميزون نيسي ما داخلينش، لي فري دو فورماسيون دو بيرسونيل ما داخلينش، وكنزيدو زائد لي فري بيان سور لي شارج فينونسيير وبين لي شارج دانتيغي ديال هاد لومبخان. غادي نشوفو شحال غيعطينا لو توتال. لو كو داكيزيسيون تيغال 500000 زائد 3000 درهم زائد 5800 زائد 1200 درهم، عطاتنا 510,000 درهم. يعني هنا لو كو داكيزيسيون ديال الماتيريال اللي غيدخل لنا لو بيلون حنا عارفينو دابا، يعني 510,000 درهم باش غيدخل.
Donc c'est une méthode d'évaluation à l'entrée de la comptabilité approfondie. Et la valeur à l'entrée, bien sûr, les immobilisations اللي كنشريو بالمقابل sont à titre onéreux هنا كيتسجلوا بطبيعة الحال par leur coût d'acquisition. Alors d'abord غادي نشوفوا le traitement comptable. Traitement comptable كيفما كتلاحظوا أن الماتيريال اوتياج دخلناه ب 510,000 درهم. بطبيعة الحال غنخلصوا عليها TVA, donc TVA récupérable sur immobilisation 20%. وعندنا transfert de charges financières. Donc هاد 1200 درهم هي راه داخله في 510,000 كيفما كتشوفوا. دونك نو زافون اش درنا ترانسفيرينا هاد 1200 درهم يعني هو نديرو دي شارج فينانسيير عادي ديجا هما اصلا يعني في لا كونطابيليتي محسوبين في لومبران كوم شارج فينانسيير عطيناهم لا بنك، ولكن حنا هذيك 1200 حولناها واكتيفيناها ودخلناها لي موبيليزاسيون ديالنا، يعني 1200 اكتيفات دخلات لنا ماتيريال اي اوتياج. من طبيعة الحال فورني سور لي موبيليزاسيون عندو هنا 610,800. Alors, voilà donc le transfert de charges financières. La prochaine fois, Inch'Allah, on va voir le transfert de charges non courantes. On va voir les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. Et d'autres vidéos, on va voir, Inch'Allah, subventions d'investissement et les amortissements dérogatoires. Et merci beaucoup. ما تنساوش ديروا البارطاج باش يعني كلشي يستافد، وما تنساوش ديروا لايك وكومونتيو. بطبيعة الحال الا كاين شي حاجه نسيناها ولا شي حاجه